السلام عليكم. اليوم حبيت انزل لكم هذا الفيديو ويا رب ينال رضاكم واعجابكم، وهو عبارة عن كعك او بيتي فور بابسط مكونات موجودة بكل بيت. يعني هاي المكونات اللي راح اخليها موجودة بكل بيت، وهو عبارة عن بيضة واحدة واخلي فوقها فانيلا سائلة، او تريدون تخلون powder ماكو اشكال، بكيفكم شنو هو الموجود عندكم خلوه. وراح اقيس بهذا الكوب، اي كوب عندكم او اي كوب قياس تخلون انتم، المهم تقيسون بالمواد نفسها. اول شي راح اخلي البيضة واخلي عليها شكر او سكر كوب واحد، وراح اخلي كوب زيت واخلط المزيج زين. هنا انتم شفتوا المزيج، راح اخلي عليه كوب طحين وظرف baking powder، او تقللون الكم وما تقللون ال baking powder، حتى لو تخلون اقل، يعني فد نص خاشوقة مالت اكل. وراح اخلي المزيج لحد ما يتكون عجينة وارجع لكم. هنا انتم شفتوا هالعجينة شلون صارت بهذا القوام. راح اقسمها نصين، نص اخليها بنفس اللون ونص اخلي عليها كاكاو العفو powder. وطبعا الكاكاو ال powder اخلي عليه خاشوقة واحدة حليب سائل واخلطه لحد ما يتجانس. وهنا راح اشكله واخليه بالفرن. الفرن توجين فوق وجوه وتراقبونه، ما يتأخر بالفرن، 10 دقائق ويستوي. وهسه راح اراويكم النتيجة، ويا رب ينال رضاكم، ومع السلامة، في امان الله.